بسم الله توكلت على الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله أخواتي، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بألف خير وهنا. فكما كتشوفوا اليوم غنجيكم بواحد الفيديو اللي ما فيهش يعني شي وصفة ولا شي حاجة. غندير واحد المهم غير واحد الدويره صغيره في اكسيو. كان غير كنت داخله وصافي وقلت نصور لكم الجديد ديال اكسيو. دخلوا هاد السواني هادوم اولا بحال المهم السواني زوينين رائعين البنات وساهلين، راه ما كملاش 4 اورو وصافي البنات. وغندير معكم واحد الروتين في الكوزينه، تابعوا معايا ان شاء الله الفيديو حتى الاخر. كنتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم وشكرا لكم. كيديروا 4 اورو البنات، الصراحه زوينين عجبوني انا هادو. المهم اللي منقرين وهادو معاود البنات كاينين بحال الكيسان كيدار فيهم الشمع، تنزلوا فيهم الشمع اولا الشوكولا ولا. الصراحه زوينين والناس خداوهم، ولكن دائما كيدخلوا الجديد. فخليتكم بلا ما نصدعكم بهضرتي، خليتكم مع الفيديو. وصافي اخوات ديالي رجعت للدار وغندير واحد الروتين في الكوزينه، وغنغسل غساله ديال الاواني بمواد طبيعيه. زولت البنات داك الشبكات اللي كيكونوا لداخل، ديتهم هكا البنوه رشيت عليهم الجافيل ونخليهم. وباش غنظف هاد الاله البنات غندير لي كربونات دو السود اللي كيكونوا هكا في الساشيات، لي كربونات دو السود ديال التنظيف، وغندير عليهم واحد الكاس ديال الماء وجوج كيسان ديال الخل. ملي غادي ندير داك الكيسان ديال الخل راه كيتفاعل مع لي كربونات، وغنغسل بهم غنعقم بهم. غندير شويه ديال الصابونه البنات ونعقم بهم الاله ومن الداخل البنات، ونرش المهم داك الشيء الخليط كله لداخل، ونبقى نحك بهاد الشيته هذه البنات. هاد الشيته هذه رائعه اللي يعني كتعاون باش ننظفوا داك الوسخ اللي كيكون
حكيتها مزيان بديك لي كربونات دو السود، بديك الشيته البنات. راه ديك الشيته رائعه، كتكون في ايكيا، ما كاملاش اورو. زعما كتعاون مزيان، كتحك داك الشيء كله. ودابا غادي نشعل ليها باش ترمي داك الماء، ومن بعد غادي نغسلها البنات وغنشللها بالماء. المهم داك الماء راه كيبقى فيها ما كيهبطش، غير كنسد الباب ديال يعني ديال الماكينه صافي بحال الا كترمي داك الماء. ودابا البنات غنرش عليها الخل باش كترجع كتبغي كترجع نقيه البنات. كيما كتشوفوا راه يعني كترجع فيها واحد لابغيونس وكتعقم مزيان. وهنايا البنات غنزول لي هذا الموطع هذا اللي كيكون فيه الملحه. دائما ردوا البال، ولا يعني نقصت منه الملحه راه ما كيتغسلوش الاواني ديالنا مزيان. غنعمرها بالملحه كامله، وغتكون الماكينه ديالي عقمتها وغسلتها مزيان. بعد البنات ما ديروا داك الخل لي كربونات دو السود، خليوها واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق باش كيتفاعل داك الشيء. ومن بعد غسلوها عادي بداك الشيته، راه كتعاون الصراحه مزيان. وشلوها بالماء، فوقاش ما شليتوها يعني ديروا باش يعني ترمي داك الماء باش ما يبقاش لكم داك الماء. وهنا البنات غادي نحك البوطاغاز اولا المجمر، انا كنقول ليه المجمر، كيف كل واحد كيفاش كيقول ليه. كندير عليه لي كربونات دو السود، ومن بعد كنرش عليه الخل. وردوا البال البنات، انا درت واحد لافوت، درت لي كربونات دو السود لداخل، نسيت ورشيت لي كربونات دو السود حتى لداخل. ومن بعد بحال داك بحال الا التبلوكه ليا ما كيخرجش الغاز، ولكن من بعد غير حكيته بداك الشيطه صافي نزال ليه داك الشيء كله. وهنا البنات داك الشيء اللي زولنا من الآلة ديال الأواني غندير ليه هكا بحال هكا جافيل، وغنحكو عادي بداك الشيتا. كيف ما قلت لكم داك الشيتا راه زعما الصراحه عاونتني مزيان البنات. كتحك داك الشيء اللي كيكون لداخل ما كنقدروش نوصلوا ليه، كيدخلوا داك المهم داك الشعيره ديال الشيتا ولا كيفاش كيقولوا ليهم. ومن بعد كنعمر فيها الماء البنات كيف ما كتشوفوا عند هذاك التقيبات باش داك الماء كيخرج، ولا كاينه شي وسخه ولا شي حاجه لداخل فكيخرج كله. وصافي البنات كما كتشوفوا الصراحه راه كانت حالتها حاله وكانت موسخه. وانتم عارفين البنات ملي كتكونوا موسخه ما كتصفيش القشوع، كتخليهم بحال الا عليهم شي حاجه كتكون يابسه من الفوق. والصراحه ديما كنقول نغسلها حتى اليوم. قلت ارى نشترك مع البنات، يعني كاينين شي بنات يعني غيكونوا شراو يعني الاله ديال الاواني جديده، ولا ونعطي ليها هكا فكره ولا تعرف كيفاش يعني تغسلها. وكنتمنى البنات هذا الفيديو هنا البنات كما كتشوفوا راه كنحك البوطاغاز ديالي غير بهاد لابونج هادي، ما كنحكاش بالسلك البنات. ما تحكوش البوطاغاز ديالكم بالسلك، حيت ما حدكم كتحكوه بالسلك وهو كيجمع الوسخ، كيدخلوا فيه الوسخ لداخل. فديروا له هكا لي برودوي لي كربونات دو السود، وهذا راه يعني كيتنظف مزيان. وهنايا هاد الريوس ديال البوطاغاز غندير ليهم شويه ديال لو برودوي. هاد لو برودوي هذا البنات اللي راه كاين في كل موطع، راه حتى في المغرب راه كاين. وهنا الحاجات اللي ما بغاوش يعني ينزالوا راه كنكرتهم هكا غير بشويه باش ما نقريفيش اولا باش ما نضيعش هذا ديال البوطاغاز. وكنحكهم البنات بداك السلك اللي كيكون رقيق بزاف بحال البونج، ما كنحكهمش بداك السلك اللي كيكون غليظ. فهادوما البنات غير كنمسحهم وصافي. دائما
كنحرص عليهم باش ما كيتراكمش عليهم داك الدهون، ومن بعد غيجيو صعاب باش تحكيهم. خصك ولا ود داك السلك باش تحكيهم مزيان وتزول ليهم داك الدهون اللي كيكونوا متراكمين. دائما تبقاو تمسحوهم البنات باش ما يجيوش لكم من بعد صعاب. فهنا البنات درت واحد القرعه اللي كانت عندي فيها لو برودوي، درت فيها الخل وغنمسح بها لاوط ديالي، او البنات مسحوها بواحد لو برودوي غنوريه لكم دابا، راه رائع. هادو من الحاجات اللي كيكونوا بالالومنيوم، راه كتعطيهم واحد لابغيونس، واحد يعني بحال الا كتبرييهم. كديرهم البنات غير هكا على الحاجات اللي كيكونوا بالالومنيوم، ومن بعد غنحكها بهاد البونج هادي ونخليها شويه. من بعد راه كنمسحها غير هكا بشي مهم شي فوطه ولا شي حاجه اللي كنمسحها، وكترجع البنات رائعه، كترجع كتبغي. دابا تشوفوها ملي غادي نمسحها مزيان. وهنايا البنات غنضيف معكم هذا المقرج هذا اللي كنطيبو فيه الماء. الصراحه راه كيرجع عامر بالكركير البنات، وراه كنطفو غير بالخل والماء، وغتشوفوا كيفاش كيرجع كيمشي ليه داك الكالكيل كله كينزال. غندير شويه ديال الخل وندير شويه ديال الماء، وغادي نشعل المقراج ديالي يعني يطيبوا داك الماء حتى كيطيبوا. ومن بعد راه كتغسلوها البنات، غديروا فيه غير شويه ديال الصابون شويه ديال الماء وكتغسلوه. راه داك الشيء كيكون كله يعني نزال كيف ما كتشوفوا البنات هو. وهذا الشيء البنات هاد الطريقه هذه ديروها حتى يعني غديروها البنات حتى الماكينه ديال القهوه او لا كافيتير ديال القهوه. كتكون حتى هي مبلوقيه من الداخل بكالكيل. غتديروا فيها هذاك الخل وتخليوها تقطر، غتشعلوا ليها بحال اللي كتقطر يعني ديروا القهوه تقطر، ولكن ديروا غير داك الخل والماء. وغادي تشوفوا البنات داك الكالكيل كله حتى من الداخل راه غادي ينزل ليها كله. كما كتشوفوا البنات داك المقراش كيفاش رجع يعني بحال الا شريتيه جديد. واخا الصراحه عندي شويه مقريفي، ولكن ماشي مشكل، بحال الا جديد. وصافي البنات خليتكم معايا.
وصافي البنات من بعد ما حكيت البوتاغاز ديالي وردت ليه هذا الحوايج ديالو كاملين، كما كتشوفوا النتيجه البنات رائعه. وانتم كتشوفوا البنات راه داك لابغيونس ديال الالومنيوم راه يعني نقيه ورائعه. ولا بغيتوا البنات مره اخرى غنضيف معكم يعني الفران، ولا بغيتوا نضيف معكم الفران نقول لكم كيفاش كنضيف الفران ديالي فخليوها ليا في التعاليق. وكنتمنى البنات ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم. وهنا كنوريكم هذاك لو برودوي ديال التنظيف البنات اللي كنشريه من ليدل. داك البرودوي كينظف الكوزينه وكلشي، خاصه شي حاجه اللي كتكون فيها الدهون. داك لو برودوي البنات راه ما كيخطانيش، رائع رائع. كيجيبوه مره البنات، ما كيجيبوش دائما، فكيديروا فيه بروموسيون. الصراحه ملي شريته ما كيخطانيش البنات داك لو برودوي. وهنا البنات كنوريكم هذا الصندوق هذا اللي كيدار فيه الخبز، اللي راه كاين في اكسيو البنات. زعما الصراحه راه نفعني بزاف، كنجمع فيه الخبز. وصافي البنات، خليتكم على خير. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وغنكون حمستكم ولو غير شويه، وغنكون فيدتكم ولو غير شويه. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. ديروا لي لايك. الى فيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.